السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله جايبة لكم فكرة حصرية من أحدث موديلات الشتاء السنة دي لعمل لحاف أو بطانية بيبي أو مفرش سرير بطريقة منتفخة زي ما احنا شايفين 3D بارز. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وحدتنا وحدة مربعة، بتبتدي طبعا بدائرة، بنكون دائرة وبنفضل نتزايد فيها لغاية ما نوصل لعدد معين من التزايد، وبعد كده ببتدي اشتغل عدد سطور ثوابت يعني بنفس العدد اللي احنا طبعا اخر عدد اشتغلنا بيه التزايد، وبعد كده ببتدي اشتغل قطعة تانية بنفس عدد التزايد وببتدي اشبك الوحدتين في بعض، وبلون تاني ببتدي اعمل قاعدة المربع زي ما احنا شايفين بالشكل دوت. كل المربع عندي سواء بداية من الدائرة إلى المربع بستخدم فيه غرزة الحشو، وبنستخدم كمان الفايبر علشان نحشي المربع بتاعنا، وبعد كده هشرح معاكم طريقة تشبيك المربعات مع بعضها. وحدتنا النهاردة هي أحدث موديل السنة دي، أتمنى يا رب تكون سهلة وبسيطة عليكم. موديل النهاردة بستخدم فيه 3 ألوان، لون بيكون للدائرة بقاعدتها، ولون بيكون لقاعدة المربع، ولون بيكون للتشبيك، وده اللون الثابت ما بين كل الوحدات علشان خاطر نقدر نجمع كل الوحدات بلون واحد. تقدري طبعا تشكلي عدد الألوان اللي انت حباها داخل البطانية أو اللحاف. بستخدم الأبيض، بستخدم الجراي الرمادي الفاتح، بستخدم اللبني الفاتح، هو لبني تقريبا مش تريكواز، مع بنستخدم خيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. طبعا سمك الخيط حجم الإبرة اللي انت حابة تشتغلي بيه مفيش أي مشكلة. طيب احنا ممكن نكون بيها بطانية بيبي. احنا قلنا من البداية بنكون بطانية بيبي أو بنكون مفرش للسرير أو لحاف كبير للسرير بطريقة سهلة وبسيطة إن شاء الله تنول إعجابكم. طيب أنا هنا اشتغلت الدائرة باللون الرمادي، فخلي الرمادي نخليه هو للقاعدة ونشبك باللون الأبيض. تعالوا نبتدي نشتغل باللون اللبني. بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية ببتدي أكون دائرة سحرية، وبداخل الدائرة السحرية ببتدي أكون 6 غرزة حشو. هسيب مسافة من الخيط وعلى 2 من الأصابع ببتدي ألف الخيط وارجع للخلف واجي تاني للأمام، مش جنب بعضه الخيط لأ عكس بعضه بشكل حرف الإكس، وارجع تاني للخلف. هلف إيدي الناحية التانية. هنا تكون عندي حلقتين، بنزل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية وبلف إيدي واحدة واحدة بخرج الخيط من على دايرة. بنتأكد ان طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية زي ما احنا شايفين. خيط البداية حافظي عليه عشان نقفل بيه الدائرة السحرية في النهاية، اما طرف الخيط المتصل بالشلة ببتدي ارفعه على ايدي عشان اشتغل. عمرك ما هتعرفي تشتغلي داخل الدائرة قبل ما تقفليها. طيب نقفلها ازاي؟ بيكون عندك على الابرة حلقة، بسحب الخيط واخرج منها بغرزة سلسلة. السلسلة دي قفلت لي الدائرة السحرية، وبتكون ارتفاعي بردك لغرزة الحشو، هي الغرزة اللي بنشتغل بيها يعني الغرزة السائدة عندنا في المربع. طيب الدائرة السحرية أو الحلقة السحرية واسعة، شدي خيط البداية ضيقيها زي ما انت عاوزة. نبتدي نشتغل 6 غرزة حشو. ازاي بشتغل غرزة الحشو؟ بيكون عندك على الإبرة حلقة، بنزل مباشرة داخل الدائرة، أسحب الخيط وأخرج. معايا كده حلقتين، بسحب الخيط وأخرج منها كده 1 2 3 4 5 و6. كده خلاص السطر الاول خلص. ببتدي اشد بقى خيط البداية كويس جدا، بقفل منتصف او سنتر الدائرة. السطر اللي جاي هي طبعا بطريقة التزايد في الدائرة. القاعدة بتاعتنا يعني انكريز، تزايد على كل الغرز، يعني بشتغل على كل غرزة مرتين. بنجيب علامة او ماركر او اي فتلة تكون بلون مختلف بحيث ان احنا نعرف بس عدد الغرز اللي احنا بنشتغل عليها. بروح مباشرة لاول غرزة، بدخل وباخد معايا خيط البداية على الابرة وبشتغل اول غرزة فوق الغرزة الأولى، وأضيف الماركر عشان أبقى عارفة المكان طبعا اللي ببتدي فيه وبختم فيه فين عشان ما تتلخبطيش في العدد. كمان مرة في نفس الغرزة بشتغل كمان غرزة حشو كده 2. طيب الغرزة التانية رقم 2 1 كمان مرة 2. الغرزة التالتة 1 2 رقم 4 1 2 رقم 5 1 2 رقم 6 والأخيرة 1 2. طيب نبتدي السطر اللي جاي بردك فيه تزايد. أنا بشتغل يا بنات 8 سطور لغاية ما أوصل يكون عدد الغرزة اللي بتزايد فيها هي الغرزة رقم 7. بيكون معايا عدد الغرز 48 غرزة حشو. نبتدي طيب السطر اللي جاي بردك فيه تزايد، بس تزايد بيكون ايه؟ حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد لغاية نهاية السطر، بمعنى ان اول غرزة بشتغل فيها غرزة واحدة بس سنجل كروشيه، وببتدي اضيف تاني الماركر
عشان ما افضلش طول ما انا ماشيه افضل اعد واتلخبط بقى في العدد وكده، لا مش محتاجه. ضيفي الماركر وريحي دماغك. انكريس تزايد يعني غرزتين في رقم 2 1 2. نرجع غرزة حشو واحدة. انكريس تزايد يعني غرزتين في رقم 2 1 2. ونفضل حشو تزايد حشو تزايد حشو تزايد لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في بداية السطر الجديد ببتدي اشتغل. السطر اللي فات كنت بشتغل حشو تزايد، المرة دي هشتغل حشو حشو تزايد، يعني 1 سنجل كروشيه 1 سنجل كروشيه 2 سنجل كروشيه في رقم 3. كده 1 حشو في اول فراغ، وارجع تاني ارجع الماركر. رقم 2 1 حشو. رقم 3 هتكون انكريس تزايد يعني بشتغل فيها مرتين. ونلاحظ ان رقم 3 هي رقم 2 من التزايد اللي كان عندي تحت، تمام، يعني اخر غرزة في التزايد اللي كان تحت. كده 1 2. وبرجع تاني اكرر. بصوا غرزة حشو واحدة غرزة حشو واحدة، تاني واحدة من التزايد اللي كانوا الاتنين مع بعض تحت بتكون فيها 2 حشو. 1 حشو 1 حشو انكريس 2 حشو 1 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. اول سطر كان معايا 6 غرز حشو، تاني سطر بقى معايا 12، تالت سطر بقى معايا 18، السطر الرابع بيكون معايا 24 غرزة حشو. رجعت لكم تاني. طيب عايزين بس نشوف بعض القواعد البسيطة اللي نأكد عليها على شغلنا. ايه يا رندا يثبت لي ان العدد اللي انا شغالة عليه صحيح؟ اول حاجة ان انتي اخر غرزة بتشتغليها طالما بتشتغلي بطريقة التزايد في قاعدة الدائرة لازم يكون عندك عدد زوجي. لو لقيتي ان اخر غرزة عندك اشتغلتي فيها مرة واحدة يبقى انت العدد معاكي فيه حاجة غلط وفي حاجة خربت معاكي وانت شغالة. ارجعي تاني راجعي العدد، لازم تختمي بعدد زوجي. تمام. تاني حاجة العدد اللي بتبتدي بيه هو نفس العدد اللي بيزيد معاكي في كل سطر. يعني احنا ابتدينا ب6 غرزة، السطر التاني بقى 12، يعني عدد الزيادة معايا 6. السطر التالت بقى 18، عدد الزيادة بردك 6. من 12 ل 18 6. نرجع نلاقي السطر اللي بعد 24 من 18 ل 24 هنبص نلاقي بردك ان هو 6 غرز حشو. يعني ايا كان العدد اللي بتبتدي بيه هو بيكون هو نفس عدد الغرز اللي بيتزايد معاكي في كل سطر. كده 1 2 3 4. لسه خلاص احنا في السطر رقم 5. طيب احنا كنا بنتزايد في الغرزة رقم 3، ببعد غرزة عن الغرزة اللي تحت، يعني السطر ده بتزايد في الغرزة رقم 4، يعني 3 حشو فوق 3 حشو برقم 4 انكريس تزايد. ده 1 2 3. اخر واحدة طبعا بتكون عندي في التزايد اللي تحت رقم 4 انكريس تزايد. 1 2 في نفس الفراغ وارجع اكرر 1 1 1 2 1 1 1 2 وهكذا حتى نهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 30 غرزة حشو. السطر اللي جاي التزايد عندي بيكون في الغرزة رقم 5، يعني بشتغل 4 حشو وبعد كده في رقم 5 بشتغل تزايد، بشتغل مرتين. كده 1 2 3 4. رقم 5 هتلاقوها تاني واحدة في التزايد اللي تحت انكريس تزايد. 1 كمان مرة في نفس الفراغ 2. وبرجع اكرر 4 حشو بعد كده ايه في رقم 5 بشتغل تزايد 4 حشو في رقم 5 تزايد لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بيكون معايا 36 غرزة حشو. السطر اللي جاي بيكون التزايد عندي في الغرزة رقم 6، يعني بشتغل 5 غرز بدون تزايد، والغرزة رقم 6 فيها التزايد بشتغل فيها مرتين. كده 1 2 3 4 5 بدون تزايد، 6 انكريس تزايد يعني بشتغل فيها مرتين. 1 كمان مرة 2. وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. 1 2 3 4 5 بدون تزايد، رقم 6 انكريس تزايد لغاية ما بوصل لنهاية السطر. بيكون معايا في نهاية السطر 42 غرزة حشو. السطر ده هيكون معايا كده 1 2 3 4 5 6. نعد من هنا 1 2 3 4 5 6. السطر اللي جاي هيكون سطر رقم 7. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين، عفوا يا بنات احنا في العدد انا بس عديت غلط لاني ورا الكاميرا. احنا السطر ده بيكون السطر رقم 7 بالنسبة لنا. بصوا
1 2 3 4 5 6 7. السطر اللي جاي هيكون رقم 8 والسطر الأخير، وبيكون معانا في نهاية السطر 48 غرزة حشو. طريقة التزايد إن بشتغل 6 غرزة حشو بدون تزايد، وفي رقم 7 بيكون عندي التزايد انكريس تزايد. يعني كده 1 2 3 4 5 6. 6 بدون تزايد، رقم 7 وهي آخر واحدة في التزايد تحت انكريس تزايد، أنا بشتغل فوقيها مرتين 1 2، وبكرر دوت لغاية ما بوصل إلى نهاية السطر. بيكون السطر رقم 8 معايا، وبيكون معايا 48 غرزة حشو. هكمل وارجع لكم ونشوف في المرحلة اللي جاية هنشتغل ازاي. طبعا انا ببتدي اشتغل قطعة تانية بنفس العدد اللي انا بختم بيه دوت 48 غرزة حشو، بتكون هي عندي مكان القاعدة اللي ببتدي اشبكها في الجزء اللي فوق. ده الجزء اللي فوق احنا طبعا لسه هنبتدي نشتغل عليه جزء تاني، لكن في بعد ما بنخلص الجزء اللي فوق بنبتدي نشتغل قطعة زي دي بالظبط لغاية ما وصلنا طبعا لنفس العدد 48 غرزة حشو. رجعت لكم تاني وكده خلاص اكتمل معايا السطر رقم 8، وكمان معايا 48 غرزة حشو. معايا القطعة التانية هي بنفس العدد زي ما احنا شايفين 48 غرزة حشو. دي هسيبها هنا، هتكون القاعدة معايا للجزء الدائري اللي فوق. طيب انا محتاجة اكمل الجزء دوت، بنعمل ايه فيه؟ ببتدي اشتغل 6 سطور غرزة فوق كل غرزة بدون تزايد او تناقص. يعني انا بمشي كل غرزة فوقيها غرزة زيها بالظبط، وطبعا ما ننساش اول غرزة بضيف ليها الماركر تاني لغاية ما اخلص ال6 سطور بتوعي. كل غرزة من ال48 غرزة حشو واحدة لغاية ما اكمل 6 سطور، يعني بخلص السطر دوت فوق منه كمان 5 سطور، وارجع لكم بنفس العدد 48 غرزة حشو. لكن بعد ال6 سطور بيكون طبعا الشكل معايا بالشكل دوت اهو زي ما احنا شايفين. 6 سطور كمان بنفس العدد، غرزة فوق كل غرزة واحدة بس، وارجع لكم تاني. رجعت لكم تاني وزي ما احنا شايفين كده خلاص بعد ما اشتغلت 6 سطور بالشكل ده اهو معانا الشكل بقى زي طاي، كأنك معاكي طاي. طيب في المرحلة دي خلاص شكرا للماركر انا مش محتاجاه. وكمان الخيط هنا هبتدي اسحب الخيط من الحلقة اللي عندي على الابرة، وبسيب مسافة بسيطة وابتدي اقص الخيط. كمان اللون ده تمام شكرا. ونبتدي بقى نشبك القطعتين مع بعض. هبتدي ادخل في اخر غرزة موجودة عندي هنا اهي مع اول غرزة في القطعة التانية. الخيوط كلها اللي هي طبعا زيادة بدخلها من الداخل. اللون اللي هبتدي اشبك بيه، بصوا يا بنات البطانية بتاعتنا التصميم بتاعها بيكون بشكل لطيف جدا. انا مثلا بشتغل الجزء الدائري دوت او الكوره دي باللون رمادي، بخلي القاعده لونها ابيض. هنا هشتغل الكوره باللون اللبني، هخلي القاعده لونها رمادي. بالنسبه طبعا للمربع اللي بعده ممكن نخلي الكوره هي الابيض والقاعده بتاعتها رمادي او لبني. يعني بنخلي فيه تشكيل في الالوان، واللون الوحيد بس اللي بيكون منتظم معاهم كلهم او موحد معاهم كلهم هو لون التشبيك اللي بيكون واحد من الالوان اللي انت بتشتغلي بيها. هبتدي اسيب مسافة من الخيط والف الخيط حلقة على الهواء، بدخل داخل حلقة اسحب الخيط واخرج منها وبقفلها عقدة بداية. هسحب الحلقة دي من تحت المكان الاول دوت وبشد الخيط للداخل، طبعا اللي هي الخيط اللي هو البداية، وارجع اسحب بردك الحلقة من هنا. لكن انا كل اللي انا قصدته من الموضوع ده ان انا ادخل الخيوط كلها في الداخل زي ما احنا شايفين. طيب انا كده خلاص واقفة فوق الفراغ الاول. هرتفع سلسلة. الفراغ الاول هعتبره زاوية. انا بشتغل عندي دلوقتي 48 غرزة حشو، لما اقسمهم على 4 يبقى كل مجموعة من الاربعة بتاخد 12 غرزة حشو او 12 عدد من العدد اللي معايا. يبقى لما نيجي نحول الشكل الدائري ده لمربع بقسم العدد النهائي اللي معايا على 4، بخلي غرزة منهم للزاوية او غرزتين للزاوية، وبقية الغرز اللي بتفيد معايا بخليها غرزة عادية تماما. تمام؟ يعني عندي هنا دلوقتي لو احنا هنعتبر دي غرزة الزاوية، هبتدي اشتغل بداخلها كده من هنا ومن هنا طبعا 1 غرزة حشو، وباخد سلسلتين 1 2 وكمان مرة في نفس الفراغ 1 غرزة حشو. بقى دي كده الزاوية بتاعتي الاولى. لسه فاضل لي كام زاوية؟ لسه فاضل لي 3.
طيب الغرزة دي احنا كده كده شغالين فوقيها اللي احنا اشتغلنا فيها، دي تاني غرزة بالنسبة لي اهي. بدخل فيها وبدخل في الغرزة اللي وراها كمان، وببتدي اشتغل 11 غرزة فوق 11 غرزة من هنا ومن هنا، يعني باخد الصفين مع بعض. يبقى كده 1 واللي بعدهم اتمنى يكون واضح، 2 واحدة من هنا وواحدة من هنا، 3 4 5 6 7 8 9 10 11. طيب كده خلصنا ال 12 غرزة الاولانيين، واحدة منهم كانت زاوية فيها حشو سلسلتين حشو، وبعد كده 11 حشو. نرجع تاني نكرر، دي الغرزة الاولى من ال 12 اللي بعديهم، بدخل هنا وهنا اشتغل زاوية جديدة حشو، وكمان سلسلتين 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ هو حشو. ارجع اكون 11 غرزة حشو على 11 غرزة من الجهتين، طبعا بسحب الجهتين مع بعض. وبعد كده الغرزة اللي بعديهم اللي هي اول ال 12 ببتدي اكون زاوية فيها حشو سلسلتين حشو و11 غرزة فوق 11 غرزة لغاية ما بكون 4 زوايا و4 جوانب للمربع بتاعي. لكن طبعا ما ننساش ان احنا في اخر طبعا مجموعة ببتدي اضيف الفايبر، بحشي الفايبر بتاعي قبل ما اقفل المكان خالص بدون حشو، لازم تاخدي بالك ان انت تحشي الاول. هكمل بقى الجزء بتاعي المربع دوت، السطر دوت، واقفل الوحدتين مع بعض وارجع لكم نشتغل كمان 3 سطور مع بعض. رجعت لكم تاني كده، خلاص الدائرة عندي فوق الكورة بتاعتي اهي، وكمان القاعدة بتاعتها، والاتنين جمعناهم على بعض وكونا كمان قاعدة المربع بتاعنا. بصوا لما هحول الشغل للجهة التانية اللي هي طبعا بتكون المفرش من الداخل او البطانية من الداخل، بنظبط طبعا شغلنا اهو. بص نلاقي الشكل عندنا خلاص تحول الى شكل مربع. طيب هنا المفروض بقى ان احنا بنقفل السطر بتاعنا ونبتدي نشتغل كمان 3 سطور بنفس شكل المربع. واروح لاول غرزة اشتغلتها باخد حرف الفي بالكامل واقفل بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. فوق كل غرزة حشو بشتغل غرزة زي، يعني هرتفع سلسلة وبشتغل فوق الغرزة دي هي غرزة حشو. وصلت لمكان السلسلتين 1 2، بنزل مكان السلسلتين اشتغل حشو سلسلتين 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ غرزة حشو، وابتدي فوق كل غرزة حشو تقابلني، دي اولهم اهي الفراغ بتاعها واضح اهو، ابتدي اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو كده. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 زي ما احنا شايفين. وكده وصلنا للسلسلتين. عندي هنا كام عدد بقى بعد السلسلتين دول؟ السلسلتين نبتدي نعد 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14، وداخل الزاوية بشتغل كمان غرزة يبقوا 15 سلسلتين، وابتدي اشتغل داخل السلسلتين غرزة كمان هيكونوا اول واحدة من ال15 اللي في الجهة دي. بشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو لغاية ما بوصل للسلسلتين اللي في الزاوية، بشتغل حشو سلسلتين حشو، وهكذا حشو فوق كل حشو، بعد كده حشو سلسلتين حشو لغاية ما بوصل المكان اللي انا ابتديت منه تاني. هكمل السطر وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني، والسطر اللي جاي هيكون هو السطر رقم 3 من السطر طبعا من الشغل عفوا باللون الرمادي. انا اخر حاجة عملتها كانت اخر غرزة اشتغلتها قفلت بعد منها في اول غرزة اشتغلتها بغرزة منزلقة. طيب ابتدي بردك ارتفع فوق المكان اللي انا واقفة عنده اهو زي ما احنا شايفين، وفوق كل غرزة بما فيه المكان اللي انا قفلت فيه غرزة حشو 1 وكمان غرزة حشو اهي فوق الغرزة التانية. وصلت للسلسلتين، داخل السلسلتين كالمعتاد حشو سلسلتين 1 2، وكمان مرة في نفس الفراغ حشو.
وابتدي اشتغل غرزة حشو فوق كل غرزة حشو تقابلني لغاية ما بوصل لسلسلتين الزاوية. بشتغل حشو سلسلتين حشو، وبكرر دوت لغاية ما بخلص السطر بتاعي كله، السطر دوت وكمان السطر اللي وراه، لغاية ما يكون معايا 4 سطور بلون القاعدة بتاعة الوحدة بتاعتك. هكمل السطر دوت والسطر كمان اللي وراه يكون معانا 4 سطور، وارجع لكم نشوف طريقة التشبيك معانا ايه النهاردة. رجعت لكم تاني، ده طبعا شكل المربع في النهاية بيكون ده شكله، ده القاعدة بتاعتي بتاعة المفرش او اللحاف، وده بيكون الوش البارز 3D زي ما احنا شايفين بالشكل ده. طبعا هو عامل زي مربع كنا بنشغله مع بعض في بعض الفيديوهات، بس كنا بنشتغل فيه بغرزة العمود بلفة. بيكون طبعا في البداية عبارة عن دائرة وبعد كده بنحوله لمربع، لكن طبعا هو بعض التشابه في ظهر الشكل بس، لكن هو مختلف تماما عنه. زي ما احنا شايفين في نهاية السطر ببتدي اقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلتها عندي ايه في السطر. تسحب الخيط وتسيبي بقى 10-15 سنتي وتقص الخيط وتبتدي بإبرة التنظيف تنضفي الشغل. طيب لما بنبتدي بنشبك ايه بغرزة الحشو، او لو حابة تشبكي بغرزة المنزلقة او الخيط والإبرة زي ما انت عاوزة، لكن هو الموديل بتاعنا النهاردة بشبك على وش الشغل وبغرزة الحشو. يعني ببتدي اجيب وشين الشغل بالشكل ده اهم قصاد بعض، ده الوش وده الوش والظهرين ايه في الداخل. بنشبك بلون من الالوان اللي بنشتغل بيها. احنا قلنا ان المفرش او اللحاف كله بيكون مكون من عندي 1 2 3 الوان، والثلاث الوان هم طبعا اللي بنكون منهم المفرش، ممكن نخليهم 4 او اكثر زي ما انت عاوز. هنبتدي هنا اهو نجيب الزاوية عند الزاوية، بدخل من تحت السلسلتين من هنا، كمان بدخل من تحت السلسلتين من هنا. هنا بجيب الخيط بلفه حلقة على الهواء، بدخل داخل الحلقة الف الخيط واسحب منها وبقفلها ايه عقدة بداية. كالمعتاد بندخل خيط البداية في الداخل ونسحب من تحت الزاوية التانية. لما اجي اشتغل بغرزة الحشو برتفع سلسلة، وبردك لما باجي اشتغل بغرزة المنزلقة برتفع سلسلة. السلسلة اللي برتفعها وانا بشتغل لغرزة الحشو ده ارتفاعها، اما السلسلة اللي بشتغلها لغرزة المنزلقة ده علشان تريح لي الشغل مش اكتر، لكن هي ملهاش ارتفاع، عشان بيجيلي السؤال ده كتير جدا. طيب هنا بعد ما ارتفعت السلسلة بدخل بقى تحت الزاويتين واسحب الخيط واخرج معايا على الابرة حلقتين، بشغل غرزة حشو وابتدي اروح لكل غرزتين مع بعض. بدخل تحت حرف الفي للغرزة من هنا واشوف الغرزة اللي قصادي فين اهي، بدخل تحت حرف الفي للغرزة اللي بعدها اللي طبعا ورايا، وبشغل ما بين الوحدتين غرزة حشو. حرف الفي للغرزة اللي هنا، اشوف الغرزة اللي ورايا فين اهي. بسم الله الرحمن الرحيم، بس عشان انا في ظهر الشغل مش شايفة. بدخل واسحب الاتنين مع بعض بغرزة حشو، غرزة من هنا على غرزة من هنا، بنزل تحت حرف الفي واسحب واشغل غرزة حشو، وبكرر دوت بمشي من هنا غرزة ومن هنا غرزة وفوق الاتنين بشغل غرزة حشو لغاية ما بخلص الخط بتاعي كله. طبعا بكون مخلصة المربعات زي ما احنا شايفين وبصففهم صفوف جنب بعضها، وبعد كده بشبك بالطول مرة واحدة وارجع اشبك بالعرض مرة واحدة. كل غرزتين بنشغل فوقيهم ايه غرزة حشو، وطبعا طريقة التشبيك بتكون على وش الشغل مش ظهر الشغل، لان بيكون المطلوب ان احنا نعمل شكل بارز فوق الشغل يا بنات زي ما احنا شايفين. بكمل لنهاية السطر وارجع لكم نشوف مع بعض الشكل النهائي ايه. رجعت لكم تاني وكده وصلت للزاوية. بعد كده ببتدي اسحب الخيط بقى بالشكل ده، بيكون ده طبعا شكل الشغل من قدام، بيكون عندي الشكل البارز البسيط ده، وده طبعا بيكون جزء من الموديل بتاعنا النهاردة، وهو المطلوب ان يكون عندك الشكل البارز دوت من الامام. وزي ما احنا شايفين تداخل الالوان مع بعضه، يعني المربع اللي جاي ببتدي اشغله، هشغل الكورة باللون الابيض والقاعدة بتاعته باللون اللبني، وهكذا بنفضل بقى نعمل اختلاف في الالوان اللي احنا شغالين بيها. بيكون معايا ده شكل الموديل في النهاية زي ما احنا شايفين، موديل جديد منتفخ بافي خالص. كمان بيكون موديل من احدث الموديلات، تقيل جدا جدا على فكرة. انا شخصيا يعني شايفه ان هو ممكن يكون تقيل على بطانية بيبي، لكن هو موديل مخصص صراحة انه يكون بطانية بيبي، لكن هو هيكون لحاف جميل جدا لسرير كبير. دي كانت فكرتي النهاردة من احدث واجمل الوحدات الجديدة زي ما احنا شايفينها من الوش ومن الظهر كمان. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم. لو عندكم اي استفسار
عن الوحدة او في تغيير حابين تعملوه في الوحدة قولولي وانا هقول لكم اذا كان ينفع ولا لا. اتمنى فيديو النهارده يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد لان لسه في افكار كتيره جدا اتمنى ان هي تكون تنول اعجابكم. استنوني فيديو جديد مني، متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس وصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.